صدقوا او لا تصدقوا، انا شخصيا مش قادر اصدق، لكن انا هلا في حارات دمشق القديمة. وصلت على سوريا امبارح. احكيلي احكيلي عن بلدي، احكيلي يا نسيم اللي مارق عالشجر مقابلي، عن اهلي حكاية، عن بيتي حكاية، عن جار الطفولة حكاية طويلة. سوريا، آخ يا سوريا. قبل ما ندخل في السيرة بعرف إنه الموضوع ممكن يكون جدا جدلي، فسواء أنت مع الفكرة أو ضدها، بس بدي أطلب منك طلب. استنى لآخر الفيديو، احضر الفيديو كامل، بعدين اعمل التعليق اللي حاب تعمله. بس اللي ممكن تعمله قبل ما تكمل الفيديو إنك تعمل لايك إذا عجبتك الفكرة، وديسلايك إذا ما عجبتكاش، واعمل اشتراك في القناة عشان تشوف فيديوهات أكتر عن السفر. سوريا آخر مرة شفتها من 15 سنة. كل اللي بعرفه عنها مخيم اليرموك، مكان ما ست أبوي الله يرحمها كانت عايشة، المكان اللي هلأ كلياته مدمر وشبه مهجور. هذا اللي بتعمل الحرب للأسف. بس ممكن تسألوني شو اللي خلاني أفكر بإني أرجع لسوريا بهيك وقت؟ الأسبوع الماضي وصلني مسج من صديق إلي 13 سنة مو شايفه. حكالي إنه هو مبسوط من الفيديوهات تبعتي اللي بشوفها على يوتيوب، والفكرة دخلت براسي، ليش ما أروح على سوريا وأشوفه وأشوف الناس على أرض الواقع شو عم بيحكوا، بعيدا عن كل اللي بنشوفه في وسائل الإعلام، وخصوصا إنه هلأ الحدود ما بين الأردن وسوريا صارت مفتوحة. مؤمن، كيف الحال؟ قد ايه إننا مش شايفين بعض؟ 12-13 سنة؟ كنا أعز أصدقاء لما كنت بالصف السادس، وهلأ صار زلمة. آخر مرة شفته كان هالقد. احنا على اساس انا كنت الشايب الكبير اللي عم بطلع عليه. وفعلا ثاني يوم حجزت تذكرة باص وضليتني طالع على سوريا. الرحلة بسيطة، 10 دنانير سعر التذكرة من جدة الأردن، تطلع أول ما توصل على حدود نصيب جابر وصلنا حدود سوريا. 10 دنانير خروجية من الأردن، تلاقي حالك بعد شوي وصلت على دمشق. من أول ما وصلت الناس كانوا كتير طيبين. وصلت ما معي إنترنت ولا خط تليفون أقدر أستخدمه، ففي ناس ساعدوني أعطوني تليفون أستخدم إنترنت، وحكيت مع مؤمن. وصلنا إلى دمشق، هلا إحنا عند سوق الحمدية. طيب أول ما وصلت على محطة الباصات كان ما معي إنترنت، فساعدوني أمر ومريم وآصف. استخدمت إنترنت من عندهم وحكيت مع مؤمن، وطلع المكان اللي لازم أروح عليه بطريقهم، فعم باخذوني في طريقهم، فشكرا جزيلا يا جماعة. أهلا أهلا والله. Welcome to Syria. هاي مؤمن. أنا استرجعنا ذكريات المدرسة وأصدقائنا القدامى وذكريات ما قبل الحرب، ومؤمن طبعا راح على سوريا من هون، والحرب بلشت من هون وفصلت بيننا. هذا الكتاب أهديته لمؤمن لما كان عمرنا 12 سنة، إهداء من قاسم إلى محمد مؤمن. هذه الرسالة الهدية لا ترد ولا تستبدل. تعرفت على صديقه غيث، وتاني يوم إلي هناك طلعنا لفة صغيرة في دمشق. بعرف في كتير منكم يمكن تكونوا من سوريا وإلكم فترة كتير طويلة ما رحتوا على سوريا، فبتمنى هلأ اللقطات اللي رح تشوفوها في الدقائق القادمة ترجع لكم ذكريات حلوة عن بلدكم. ما في يوم دمشقي ببدأ إلا إذا بدك تيجي تفطر فطور شامي بواحد من المطاعم الشعبية نوعا ما. فإحنا هلأ في منطقة باب توما، اجينا على واحد من المطاعم موجودة فيه اسمه مطعم بيت جدي. المكان مبني على الستايل القديم، لأنه إحنا في المنطقة القديمة وهو أصلا بيت قديم. بنص المطعم في النافورة اللي هون بسموها بحرة. فأنا مع مؤمن وغيث. طب هاي الفطور نزل، طلبنا لبنة وحمص وإيش هداك؟ كشكة. كشكة؟ كشكة خضر. وهاي؟ محمرة. وهاي؟ لبنة. وهاي؟ هذا الاشي غريب، أول مرة بشوفه. هذا بابا غنوج؟ Very nice.
دخلنا على محل وانا ماشي في دمشق القديمه لقيتهم عمالهم بيشتغلوا زخرفه على الخشب. انا اسمي محمد حاج قاب. محمد حاج قاب. أيوة. فقعد بحكي لي عن كيف الزخرفه مهنه دمشقيه بحته مش موجوده الا في دمشق. طبعا بيقولوا الخط العربي خط الرجال والزخرفه حركه نساء. ليش؟ لأن الزخرفه فيها دوران، اما الخط ثابت. اي، اما بدمشق بتلاقي الاثنين متمازجين مع بعضهم. فهي الشغله اللي بتميز هي المدينه، تمازج الخط والزخرفه. احنا هلا بشارع اسمه شارع الاماريه، فيه مطاعم، فيه محلات تحف، فيه محلات سوفونيرز، فيه اماكن شعبيه. المكان حلو وشعبي يعني. اجينا على مقهى النوفرة نشرب شاي. هذا المقهى عمره تقريبا 500 سنة، واحد من أقدم المقاهي الموجودة في دمشق القديمة، ومميز جدا بأنه كل يوم المساء بيكون في حكواتي. هذا الاشي اللي أغلب المقاهي الدمشقية تخلت عنه حاليا وحطت تلفزيون. قالوا له زحفت علينا عساكر الفرنج ففز بالحال، ركب وصرخ البدار البدار يا عصبة النبي المختار، هذا باب الجنة مفتوح، من مات مات شهيد ومن عاش عاش سعيد. هون ما في تلفزيون، كل يوم المساء بيجيبوا حكواتي، بقعد بحكي قصص عن عنتر بن شداد، وما بعرف صراحة لساتني ما اجيت. من الشباب حكوا لي طلع في تلفزيونات، في تلفزيونات صح؟ في شاشتين. في شاشتين؟ ما بيشغلون الا بالمباريات. بس المباريات. بس المساء اي ساعة بيجي الحكواتي؟ مساء بعد المغرب. بعد المغرب كل يوم. من 6 ل7. من 6 ل7 كل يوم. ورانا المسجد الأموي، وأول مرة بسمع الأذان بهاي الطريقة. المؤذن عماله بيأذن وفي وراه كورال. أول مرة بشوف هاي الطريقة صراحة. هو طبيعي هيك في سوريا يعني؟ لا بس بالأموي. بس بالأموي. اسمع في كورال بيكون وراه. حلو حلو. يا زهرة في خيالي رأيتها في فؤادي، يا زهرة في خيالي رأيتها في فؤادي. وصلنا على الجامع الأموي. هذا الجامع الموجود من القرن السابع الميلادي. كان سابقاً كنيسة اسمها كاتدرائية يوحنا المعمدان، لكن بعد الفتوحات الإسلامية في بلاد الشام تم تحويله لمسجد. إذا بتدخل جوا بتشوف الأسلوب المعماري المميز المبني فيه، والقطع الفسيفسائية الموجودة حوالين الساحة تبعت المسجد. المسجد تم ترميمه 3 مرات، آخر واحدة منهم سنة 1994 بسبب الحروب اللي كانت تصير والحرائق اللي كانت تصير في المسجد. وتغنيت فداويت بروحي، أنا طير في ربى الفن أغني. احنا هلا في سوق البزورية اللي هو موجود جنب سوق الحميدية. بتخيل أكثر إشي بنباع في هاي الأسواق اللي هو البهارات. كل مكان هون فيه بهارات وهذا النوع من الأشياء. رأيتها في فؤادي. لكن امبارح نزلت على انستغرام بسأل الناس كل حدا من أي بلد هو. ففي حدا بعت لي انه من سوريا. رند عايشه في سوريا هلا، فاحنا هلا في سوق الحميديه، فبدي تحكي لي عن سوق الحميديه. سوق الحميديه من اهم اسواق دمشق وكان من زمان هو محطه لكل التجار اللي يمرقوا من خلال دمشق. سوق الحميديه فيه كذا سوق، سوق الصاغه، سوق الحرير، سوق العرايس، كل سوق مخصص يعني وكثير محترف لموضوع معين. وفي السقف هذا هو رصاص من وقت الفرنساويه، ولهلا ضالل هيك ما ترمم وما عمل له شيء. اوكي حلو. وفي اهم محل بوظه بقداش، هلا رح نروح ناكل. خلينا نروح نجرب بقداش. وصلت البوظه.
هلا الفكره من بوظه بكداش حسب علمي انه هي بوظه مخلوطه بمستكه وميه ورد، وكمان في عندنا فستق من برا. بقدموا لكم اياها بهاي الطريقه. والله فنان كيف تعمل. بس تسلم. شكرا يعطيكم العافيه. أحب دمشق هوايا الأرقى، أحب جوار بلادي، ثرى من صبا وودادي، رعته العيون جميلة وطابت رحيلة. أحب دمشق. ثاني يوم حكيت فيش اشي بسوريا احلى من الاكل الشامي، وفعلا صورت حلقة عن الاكل اكل الشارع في دمشق، راح تشوفوه بالفيديو الجاي. اثناء زيارتي للشام كنت بحكي مع كل حدا بقابله عشان اشوف كيف نفسيته. سوريا من البلاد القليلة اللي زرتها في حياتي وهي في حالة حرج زي هيك. كان واضح انه الوضع مش كتير مريح. حسب ما فهمت اعلى راتب باخده موظف في سوريا لا يتعدى $100، وهاد اذا الحدا وضعه منيح. البلد إلها مسكرة تقريبا 10 سنين على الناس نفسياتها شوي تعبانة من الاوضاع. السفر شبه مستحيل، الرواتب قليلة وتكاليف المعيشة بالنسبة للرواتب نوعا ما مرتفعة. بتخيل في كتير ناس ممكن يسألوني هل الوضع امان في سوريا لحدا بده يروح؟ الجواب البسيط هو الوضع امان وما في اي شيء بخوف من هالناحية. لكن بنفس الوقت بدنا نكون واقعيين ونفهم انه سوريا بلد طالعة من حرب ومش وجهة سياحية اعتيادية. يعني اثار دمار مثلا واضحة كتير وانت ماشي بالطريق من الحدود لدمشق، وحتى في دمشق نفسها في بعض الاماكن اللي ممكن تشوف اثار الحرب واضحة جدا. بكل مكان بالمدينة في حواجز امنية بتوقف السيارات، وكمان في كتير عساكر مسلحين موجودين في الشارع وحاملين الاسلحة معهم. نرجع للموضوع اللي بلشنا منه، الموضوع اللي بكرهه تماما، السياسة. كتير حكولي ما تروح على سوريا عشان ما تدخل بجدال سياسي، لكن جوابي جدا بسيط. أنا رحت أشوف وأتضامن مع الناس، شوفها بالطريقة اللي بدك إياها. بس كل حدا سألته في سوريا عن رأيه في الموضوع كان بيحكي لي إنه كتير بنبسط لما يشوف ناس من برا سوريا عمالهم بيجوا ويزوروهم. حكولي إنه لهم 10 سنين حاسين إنهم عايشين بسجن، ولما يشوفوا ناس عمالهم بيجوا من برا سوريا عمالهم بحسوا إنه في شوية أمل إنه الحياة تصير أحسن، وبحسوا إنه بعدهم عايشين بنفس العالم اللي عايشين فيه الناس برا سوريا. نحن بننبسط لما بيجي حدا عنا من برات البلد، يعني بيكون هذا الشيء مؤشر انه نحن خلصت الازمه اللي عنا، خلص حاله الرعب اللي كانوا عايشين على العالم. اوكي. وبلشوا حدا من برات البلد، بلشت وجوه جديده، بلشت يعني جنسيات جديده رجعت تفوت على البلد، تشوف السياحه عنا، تشوف يعني لسه نحن عنا عايشين، في عنا كثير شغلات يمكن العالم تيجي تشوفها، يعني اهلا وسهلا فيكم. وهذا كان اللي بهمني، اني اشوف الناس، اني اسمع من اهل المكان. ممكن تتفق او تختلف مع اي حكومة ونظام، لكن هذه القناة ليست قناة سياسة، وهذا الفيديو ليس فيديو سياسي بتاتا. هذا الفيديو عن صداقة كسرها الحرب، عن ناس من لما دخلت بلدهم لوقت ما طلعت وما شفت منهم الا كل خير، عن موظفين رواتبهم يا دوب تكفيهم اكل لاخر الشهر بس مسلكين، عن ناس ما إلها اي ذنب بالحرب بس مضطرة تعيش تبعاته. اذا انا ما بدي اخذ الخطوة واروح اشوفهم، مين اللي بده ياخذها؟ وبس هذا اللي عندي احكيه. اذا انت شخص سوري عايش في سوريا، او سوري عايش برا سوريا، او حتى مو سوري، بحب اسمع رايكم في التعليقات بنقاش محترم وحضاري بدون ما نبدا بالقاء التهم على بعضنا. اتمنى هذا الفيديو كان فيديو ذا قيمه في حياتكم. كثر الله اسفاركم. نشوفكم بالفيديو القادم. سلام.